حاسس انك مكتئب، مزاجك مضروب بدون سبب واضح؟ ممكن تكون الشمس هي السبب او غيابها. اذا اول مرة بتتابعني او طلع لك الفيديو تبعي، انا محمد عقيل، وما بسرد لك معلومة وحسب، انا بوريك الوش الثاني منها، بفتش، بدور وببحبش، وبالاخر بعطيك اللي. فيتامين د الناس بتفكره بس للعظام، بس الحقيقة هذا الفيتامين له علاقة مباشرة بحالتك النفسية. الجسم بيصنعه طبيعي عن طريق الشمس، بس لما تضل بالبيت او تعيش بمنطقة ما فيها شمس بيبدا بالنقص. شو علاقة هالشي بالمزاج؟ فيتامين د بيساعد الدماغ على تنظيم السيروتونين. السيروتونين هي المادة اللي بتخليك تحس براحة، بتركيز وبنشاط، ولما ينقص الدماغ بيصير بطيء، والمزاج بيصير مثل الجو الغائم، ثقيل بارد، وكل شيء بيحسسك انك ما عم تقدر تتحمل يومك. وفي دراسات كثيرة ربطت بين انخفاض فيتامين د وزيادات حالة الاكتئاب والقلق وحتى الارهاق المزمن. يعني ممكن تكون مكتئب مو لانك ضعيف، بس لانك ما اخذت جرعتك من الشمس او من المكملات. الفحص بسيط والعلاج بسيط، بس التأثير عميق اكثر من ما بتتخيل. وكالعادة اذا عجبتك الحلقة لا تنساني من دعمك ب like وتعليق ومشاركة. سلام صديقي.